النهاردة زيت الموتور بتاع كيمكو جي لينك. هنحتاج لقمة مقاس 17، لقمة مقاس 17 او مفتاح مقاس 17 عادي. ده مكان طبة الزيت، هنفتحه دلوقتي ونشوف، والزيت هننزله في العلبة دي. شغال. ده الزيت القديم، هو في جي لينك بيقعد 2000 كيلو، وفي اللمبة بتاعة لمبة زيت بتنور، يعني لمبة سيرفيس. الزيت اللي انا بحطه اللي هو ليكوي مولي 10 W40. لحظة واحدة. ليكوي مولي 10 W40 طبعا 4T ستريت، بقعده 2000 كيلو. طبعا انا بنتظر لغاية لما الزيت يصفي، وبميل برضو السكوتر كده سن ناحية الطبة عشان يفضي كل الزيت اللي موجود جوه الموتور. وفي من الناحية التانية النوع دوت مفهوش فلتر زيت، في حاجة اسمها زي مصفة زيت او صفاية زيت، دي الناحية التانية هفكها واوريها لحضراتكم دلوقتي. انتظر بس لغاية ما الزيت يصفي. هميل برضو السكوتر ناحيتي كده، ناحية الطبة شوية. طبعا لاحظت ان في كمية زيت ابتدت زيادة تنزل، عشان نحاول بقدر الامكان ننزل اكبر كمية زيت من الزيت القديم. ده مكان المصفى بتاعت الزيت، برضه هفكها، مقاس 17 نفس المقاس. انا طبعا يعني فككها بدرجة ما قبل ما ابدأ التصوير. دي المصفى، هشيل الزيت اللي فيها طبعا وانضفها لو فيها اي شوائب وارجع اركبها تاني. هركب المصفى تاني. طبة الزيت برضو نضفت مكانها وهقفلها. تمام كده. هنزود الزيت الجديد. ده مكان اللي هنزود منه، وهو مكان المقياس بتاع الزيت. زود الزيت، وبياخد حوالي 800 مللي. انتظر لما يصفي وهرجع لكم تاني. طبعا يعني في حاجه هنا بعتبرها ميزه في العلبه بتاعه الزيت بتاعه ليكوي مولي، ان هو في زي حاجه كده
تخليك تنزل الزيت على طول في المكان بتاع تزويد الزيت بدل ما تحتاج لقمع، فدي حاجة ظريفة يعني. دي علامة المينيمم والماكسيمم. طبعا انا بحطها من غير ما اربط عشان اقيس المقاس. كده انا حطيتها وارفع تاني على طول اشوف المستوى اللي هي واصله. كده انا محتاج ازود زيت تاني، هزود لغاية لما يبقى هنا وابتدي اصفر العداد بتاع مقياس الزيت. ده العداد، ابتدي اصفر العداد بعد ما اتاكدت ان الزيت بقى مستواه مظبوط. هصفر العداد بتاع السيرفيس ده، بيتنقل عليه ان انا ادوس ادجاست ديت كذا ثانية، فيتنقل ما بين العداد الاجمالي وبعد كده عداد الرحلات وبعد كده ده العداد بتاع السيرفيس. ادوس كده اهوت دوستين. هو طبعا لو وصل ل2000 لمبة الزيت بتنور اللي هي الاويل سيرفيس دي. كده العداد اتصفر. كده يبتدي يحسب 2000 كيلو تاني لغاية لما لمبة الاويل سيرفيس دي تنور مرة تانية. كده انا غيرت النهارده الزيت الموتور بتاع كيمبو جيلي. زي ما قلنا هو بياخد حوالي 800-850 مللي زيت. بتحتاج بس مفتاح 17 او لقمة مقاس 17. تنزل الزيت، تقفل الطبة تاني في المصفى، بتفكها برضو بلقمة 17. تنظف المصفى من اي شوائب فيها مفهوش فلتر زيت. تركب تقفل ده كله تاني وتزود الزيت من المكان اللي احنا شفناه اثناء الفيديو. شكرا جزيلا.